السلام عليكم، مرحبا بكم. السلام عليكم اميراتي، السلام عليكم خياتي. نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في اول الهضره نبداو. اللي مازال ما اشتركش في القناه تلقاو اشتراك جوست لتحت، ضغطوا على اشتراك وتلقاو قدامه لا كلوش، ضغطوا عليها باش يلحقكم كل فيديو جديد ان شاء الله نحطو. دعموني بلا لايك وحطوا لي كومونتير وشجعوني. اليوم ان شاء الله عندنا كيكه بالخليط السحري وامباسادور بلون. في هذه الخلطه لازمنا امباسادور بلون للتزيين، هي اللي تعطيها البنه واللمسه الفريده من نوعها لهاد الكيكه والخليط السحري اللي راح نوريه لكم. المقادير نبداو على بركه الله. عندنا 4 بيض، زوج خميرة الحلوى لافاني، مغرفه قهوه طيبه، قهوه سريع الذوبان، كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب كاس فارينة، وربع معالق فوالا ملاعق 4 ملاعق كاكاو وامباسادور للتزيين، ومن بعد نوري لكم كي نلحقوا للتزيين. نبداو الوصفه تاعنا على بركه الله، وجربوا كاع الوصفات واكتبوا لي في لي كومونتير جميع وحده جربتها تقول لي. نبداو على بركه الله، بسم الله. تنبيه برك خياتي اللي راهم كيتو في هذه الوصفه. اليوم البيض جاني شويه كبير، سمحولي عصب جاني كبير، الوغ درت كاس ونص فرينه ماشي كاس. كي يكونوا البيضات صغار ديري كاس، كي يكونوا كبار ديري كاس ونص. هذا جوست لتنبيه والحاجه باش ما تغلطوش في الوصفه وديروها وتخرج لكم ان شاء الله. اذا خياتي نبداو على بركه الله. وهذه الوصفه ناجحه وتجي خفيفه تجي روعه. نبداو بالسوائل. نديرو كاس حليب، كاس حليب شنو هذا كاس حليب. نديرو هنا كاس سكر، هذا تاع الخليط السحري تاعنا اللي قلت لكم عليه ويجي روعه. نديرو كاس زيت، وكاس او ملعقه تاع قهوه طيبه، ونديرو هنا 4 ملاعق تاع كاكاو. انا نفضل اللي ساكنين في الجزائر نفضل هذا تاع لي بواط باسكو تاع الميزان ولا هذاك لو نوار يفسد لو غو، جو بريفير هذا عنده بنه ولون جميل. قلنا 4 ملاعق، وحده زوج 4. هاد الكيكه سهله اي واحد يقدر يديرها، مبتدئ اللي منفردين سهله جدا. دوكا درنا كاع السوائل. انا ما نحبش نخلط بالفوي، سيرتو هاد الكيكه نحب ندير هذا، شوف ملعقه وفرشيطه ونخلط. انا ولد هكا، بسم الله. خلطوا مليح. البيض مازال ما درناش، قلت لكم درنا في هذا الخليط درنا كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب وملعقه تاع قهوه طيبه و4 ملاعق كاكاو. هذا واش درنا هذا الخليط تاعنا السحري. دوكا نخلطوه مليح. كي نخلطوه واش نديرو؟ دوك هاد الخليط تاعنا كي نخلطوه هكا مليح نديروه في اون كاسرول، نخلوه يطيب، غادي تحركي فيه حتى يتقال شويه. كي يتقال شويه تنحيه وشوفوا معايا المرحله. دوك انا نديرو في اون كاسرول نطيبو لمده من 7 دقائق حتى ل 10 دقائق، دو 7 ا 10 مينوت. تخلوه يغلي، جوغ يغلي هذيك 2 غليات سي بون طفو عليه. و انا دوك نديرو يطيب 7 ا 10 مينوت ونولي معكم ان شاء الله باش نكملوا الوصفه. هاوليك خياتي، شفتو كيفاش بدا يعقد؟ فوالا
ونخلوه حتى يعقد. مازال انا دوكا خليتو هكذا راهو 4 مينوت. مازال تزيدولو شويه حتى يختار شويه. فوالا خياتي، شوفي كيفاش يولي. كي يولي بهاد المرحله شوفي ميم كي تدوريه، شوفي شتيه جو تحسيه مغلفه ثقيله، يدور حاجه ثقيله. شوفي ماشي كيما درتيه مع الاول، شوفي يجي ثقيل. كي يلحق لحد المرحله خلاص نطفيو الخليط السحري تاعنا وكملوا معايا تشوفوا واش نديرو. دوكا خياتي واش نديرو، وجد الخليط تاعنا، الخليط السحري اللي قلت لكم اللي وجدناه دوكا واش نديرو، نخلوه ماشي يبرد يولي تياد، ونقصو منه كاس هكذا نفرغو فيه. شوف من هذاك الخليط نقص كاس، راكم تشوفوا يبان كاس. هذا الكاس نخليه على جهه من جهه. دوكا واش ندير، هذاك الخليط تاعنا نفرغو الريسيبيون تاعنا. قلت لك يا اختي خليناه برد شويه. دوكا كي برد نزيدو نبردو شويه. علاش هاد المرحله تاع نبردو؟ باسكو راح نديرو فوق البيض. لو كان ديري البيض فوقو هكذا راح يولي لك اومليت، ما تقوليش ما قاتلي شويه، لازم يبرد. شتي هاد الفاليا يخرج منه، لو كان ديري هكذا البيض يخرج لك اومليت. لازم نبردوه. صدقوني تخرج هشيشه تخرج مشربه بواحد الذوق رائع، وبمقادير ومكونات متوفره في كل بيت. ان شاء الله تجربوها وتجيبولي رايكم. مكابش يبرد شويه، مش يبرد بون لي هايدها موالفه. كيما كيدير البيض ميم كي يكون تياد كيما راح نديرو انا دوكا ماشي بارد، تعرف كيفاش تمشي هذاك البيض. ملي ما تعرفش لازم تخليه يبرد تماما باش ما تريسكيش تخسريها الوصفه، باش ما تغامرش. انا حابه ندير البيض، غندير حبه بحبه نكسرها ونوجد منها الفرشات جوست نحطها نبدا نحرك باسكو زين نخليها شويه. طيب يعني لازم تخلط كاع الصفر والبيض تاعها، تخلط مع داك الخليط. حتى تحسوا بلي ما كاين حتى حاجه نزيدو الثانيه. كيف نحطو البيضه الاخرى نحطوها ونبدا رابيد، لازم بسرعه. نتمنى اللي ما اشتركش في القناه تلقاو واحد من تحت، تلقاو مكتوب بالاحمر سابوني ولا سبسكرايب ولا اشتراك بالاحمر، ضغطوا عليه باش تشتركوا وتدعموني. وقدامه تلقاو واحد لاكلوش ديروها حتى يدير لكم زوج هادوك هكذا باش يلحقكم كل فيديو جديد نحط. نزيدو مزيان كيما ما تقوليش دوكا برد لازم بالعقل ولا ماليش بالعقل، لا متريسكيش باش تنجح لك الوصفه كيما عطيتها لك. وقلت لكم هاد الخليط السحري هو اللي يخليها تنجح
ودوك تشوفوا هذاك الكاس نحيتو منه واش راح ندير به، وسيروا عطوني هاد الشوكولا تعطيها الدور، زيدها بكاع الانواع الشوكولا اللي ما كاش كيما امباسادور بلون، تعطيلها واحد الذوق رائع رائع رائع، جوغ فريد من نوعه، ما تلقاو ماشي كيما لي مورفين دو كورون، عندو ان غو سبيسيال، جوغ كي تاكلي هذاك الغو تفكري هاد الكاع. فوالا من بعد نخلط الخليط تاعنا مع البيض، تجانس كل شيء مع بعض. دوكا نديرو الفرن، نحط نص الكاس، نصف الكمية، نزيد فوقها باش يخدم مفعول الخميرة الكيميائية، ندير فوق الفرينة زوج، مازال ما خلطتش لا فارين وحطيت فوقها واش نسيت من قبل ما قلت لكمش في المقادير حطيتها، ما قلت لكمش قرصة ملح، قرصة ملح لازمة في كل. دوك نخلط الخميرة الكيميائية والفرينة والخليط، نخلطو مليح، نخلطو وتشوفوا هذيك الفرينة كيفاش تفاعلها يبدا هنا ديجا مع الخليط، ديجا كي تخلطو تشوفوا التفاعل تاعها. واللون الخليط يبدا يصبح بني بني روعة يا بنات، ما شهيتكم نحكم في الجنة، رائحة واش نحكي لكم. نكمل الناس في الاخر تاع الفرينة، فوالا نخلطوه على حسب الفرينة تاعكم، كاين اللي تشرب كاين اللي لا. دوك واش ندير كاع الفرينة اللي قعدت لي في الاطراف، نحطو الفانيليا، انا نحب نحط علبة كيما هذه تاع فانيليا، اللي عندها الفانيليا طازجة يكون احسن واحسن. الخليط تاعنا ماهوش راح يجي ثقيل، راح يجي خفيف، ما ثقيل شوف هاوليك كيفاش يجي الخليط تاعنا، شفتوا. دوكا واش ندير، نكون انا جهزت المول دو بريفيرونس يكون من هاد النوع اللي عنده هكا باش يطلع هكذا، وكي ديروا هاد النوع ما تنساوش تدهنوا هنايا بالزيت، دهنتو كاع بالزيت ودرت له فرينه ولا زبده وزيت. دوكا ندير الخليط تاعي نديرو في هاد المول اكي، نديرو انا لو طون يعني نوجد هذا الفرن تاعي راهو يسخن على درجه 170 درجه. الوغ هذا هو سر نجاح كل الكيكات، لازم الفرن يكون فريمون سخون، راهو سخون الفرن تاعي. انا نفرغ الخليط تاعي داخل المول ونطيبها ونرجع لكم باش نوريكم مقادير التزيين
وكيفاش راح تخرج الكيكه تاعنا. تبعوا معايا وان شاء الله تعجبكم. خياتي كيما راكم تشوفوا هنايا الكاك تاعنا وجد فوالا كيفاش خرج خفيف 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 بزاف. دوكا واش راح نديروا له هكذا سخون قبل ما يبرد. شتو هذاك الخليط اللي نحيناه مقبله كي خلطنا قبل ما نديروا البيض. دوكا راح نسقوا به الكيكه تاعنا. هذه هي علاش قلت لكم الخليط السحري يجي روعه واحد الريحه يا البنات ما شهيتكم حقكم في الجنه. وحاجه تاني لازم تسقوها في الموله، ما تنحوهاش، ما تديموليوهاش في لو ميم مول اللي طيبتو فيه تسقوه هكذا. نفرغوه كاع كيما هاك. شوف تشرب مليح فوالا. دوكا نخلو هاد لو سيرو اي الخليط السحري تاعنا تشربوا الكيكه تاعنا مليح. ومن بعد واش نجو نديرو هذيك امباسادور بلون اللي دوبتها في كاسرونه ومن بعد نطلق بها من الفوق وبالصحه والراحه. ولهنا دوك نوريكم كيفاش راح ندير. هاوليك سقيناه قلت لكم بهذاك الخليط السحري تاعنا عنده واحد المذاق. دوكا ماشي حتى ينشف كاع باسكو ماهوش راح ينشف كاع. دوك واش نديرو نجبدو امباسادور تاعنا اللي ذوبناها ونبداو نيطاليو من الفوق. ما نحوش الكيكه توجور مازالها في المول اللي درنا فيه فوالا. ذوقوها يا البنات ترجعوا لي بالخبر وتشوفوا الريحه تاعها وصلت للجيرة. نتمنى تجربوها وتعطوني رايكم في النتيجه ومام صوروا لي وحطوها لي في لي كومونتير. وما هيتم جربيها وبعثي لي في لي كومونتير. يتخلط امباسادور مع هذاك الخليط اللي سقينا به بلوتو اللي شربنا به ماشي سقينا فوالا. دوك هكذا باش نديرو باش نكملها ونطاليوها مليح نخليها تبرد ونرجع معكم نوريكم الريزلت فينال. هاو لي كرياتي هاو الكاطو تاعنا كيفاش خرج البنه ما نحكي لكم شراوها. هنا ما نخليتوش ينشف بزاف باش نوري خياتي. نتمنى تجربوها وان شاء الله حقكم في الجنه وربي لاقينا في ساعه الخير ان شاء الله. وديروا لي بزاف لي جام لي كومونتير دعموني بلا لايك. و اللي مازال مشتركش في قناتي يدير اشتراك ويدير يضغط على الجرس باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله. يا منعاش نتلاقى ان شاء الله في وصفه واحده اخرى ولا نصيحه واحده اخرى. نحبكم بزاف. ربي يقدرنا ويقدركم. ربي يفرحنا ويفرحكم. ربي يفرج علينا ويفرج عليكم. ميرسي بوكو. صحه قيوتكم.